مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد، اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم. وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، وهو ضمن قائمة تطبيق اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، الدرس 45. إذن تطبيق اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، الدرس 45. في هذا الدرس سأقدم لكم مشاهدينا الكرام مجموعة من الكلمات، وسأضعها في جمل، وسأشرح كيف نستعمل هذه الكلمات. إذن سيخت بالتأكيد سوا أما أو، ونقول أيضا أما وأما. إذن أما أو تعني سوا. سأشرح هذا عندما أركب الجمل. mais aussi لكن أيضا ni لا ولا plus كلما. إذا مشاهدينا الكرام، يمكنكم أن تتابعوا معي الفيديو وستفهموا متى نستعمل certes soit mais aussi ni plus. إذن قبل أن أبدأ الدرس مشاهدينا الكرام، أطلب منكم الآن انزلوا إلى أسفل الفيديو واضغطوا على partager أو مشاركة. أسفل الفيديو هناك partager أو مشاركة، وشاركوا هذا الفيديو عبر الفيسبوك، عبر الواتساب، أو عبر التويتر، أو عبر أي منصة أخرى تعترف بالتعليم، أي تحترم التعليم. certes بالتأكيد، certes بالتأكيد. le voyage était certes bon. le voyage était certes bon. أي كانت الرحلة بالتأكيد جميلة. إذن le voyage هو السفر. le voyage السفر، وهنا قلنا الرحلة. إذن était كانت était. إذن le verbe être à l'imparfait. le verbe être à l'imparfait était. certes بالتأكيد. bon. إذن هنا تكلمنا عن le voyage، استعملنا bon ولم نقل belle. جميلة تعني belle، جميلة. belle une belle fille. و bon تعني جميل. ولكن ما دام le voyage مذكر، فنحن نتكلم عن جميل أي beau. نتكلم عن مذكر. le voyage c'est un nom masculin، أي نستعمل beau. والرحلة جميلة، الرحلة اسم مؤنث، قلنا جميلة. إذن beau تعني جميل. أو نقول كان السفر بالتأكيد جميل، كان السفر بالتأكيد جميل. إذن أعيدوا معي. le voyage était certes beau. إذن certes دائما تعني بالتأكيد. le train était certes à l'heure. le train était certes à l'heure. وصل القطار في موعده بالتأكيد. إذن le train était certes à l'heure، وصل القطار في موعده بالتأكيد. le train القطار، le train القطار. était كان في موعده بالتأكيد، ولكننا نقول
le train était certes à l'heure. إذن à l'heure أي في الموعد. à l'heure في الموعد. إذن يمكن أن نقول وصل القطار في الموعد، أو نقول كان القطار في الموعد، أو كان على الموعد. إذن était تعني كان. إذن le train était certes à l'heure. وصل القطار في موعده بالتأكيد. إذن certes تعني بالتأكيد. إذن قلنا le voyage était certes bon، le train était certes à l'heure. يمكن أيضا أن نقول كان الفندق مريحا بالتأكيد. l'hôtel était certes agréable. l'hôtel était certes agréable. كان الفندق مريحا بالتأكيد. إذن l'hôtel était certes agréable. كان الفندق مريحا بالتأكيد. إذن l'hôtel الفندق الفندق était كان. était نقول كان أو كانت حسب الاسم الذي سبقه. l'hôtel était certes بالتأكيد certes تعني بالتأكيد. agréable يعني مريح رائع جميل. agréable. إذن agréable مريح. l'hôtel était certes agréable. كان الفندق مريحا بالتأكيد، أو الفندق كان مريحا بالتأكيد، أو الفندق كان بالتأكيد مريح. إذا أردنا أن نترجم ترجمة حرفية للجملة نقول الفندق كان بالتأكيد مريح. l'hôtel était certes agréable. إذا قلنا le voyage était certes bon، le train était certes à l'heure، l'hôtel était certes agréable. إذا certes تعني بالتأكيد. الآن سأحاول أن أمر إلى soit. إذا soit 3 نقط. soit تعني إما أو، وفي بعض الأحيان نقول إما وإما، أو نقول إما أو. إذا سأعطيكم المثال الأول. سأستقل إما الحافلة أو القطار، أو سأقول سيستقل. il prend soit le bus soit le train. il prend soit le bus soit le train. il prend تعني سيأخذ أو سيستقل. il prend سيأخذ أو سيستقل. soit إما le bus الحافلة، soit أو le train القطار. لاحظتم أن soit تعني إما أو. il prend soit le bus soit le train. قلنا il prend يمكن أن نقول il prend يأخذ، أو il prend يأكل، أو il prend سيستقل. مثلا il prend son petit déjeuner. يأكل أو يأخذ إفطاره، أو يأكل إفطاره. إذن soit le bus الحافلة، le train القطار le train. إذن le bus le train. il prend soit le bus soit le train. سيستقل إما الحافلة أو القطار. أو يمكن أيضا أن نقول سيأتي إما مساء اليوم أو صباح الغد أو مساء الغد. إذن أو صباح الغد. il vient soit ce soir soit demain matin. il vient soit ce soir soit demain matin. il vient سيأتي soit إما ce soir هذا المساء، ونقول إما مساء اليوم
أو هذا المساء. إذا أردنا الترجمة الحرفية ce soir تعني هذا المساء. soit أو demain matin صباح، الغد أو غدا صباحا. إذا demain matin غدا صباحا. إذا il vient يأتي، أو نقول سيأتي ce soir مساء اليوم، أو demain matin. إذا il vient soit ce soir soit demain matin. هناك اختيارين. إذا هناك اختيارين، سواء ce soir هذا المساء أو demain matin غدا صباحا. إذا ce تعني هذا. إذا soit تعني إما أو. سأضيف مثال ثالث لكي تتضح لكم الأمور. il loge soit chez nous soit à l'hôtel. il loge. أنا أستعمل كلمات كثيرة ومتنوعة وعديدة لكي تستفيدوا أنتم، لكي تترسخ في ذهنكم مجموعة من الكلمات الفرنسية وتستطيعون تركيب الجمل. إذن il loge سيسكن soit إما chez nous عندنا soit أو à l'hôtel في الفندق. إذن il loge سيسكن. il loge سيسكن أو سيقطن. chez nous هناك اختيار chez nous عندنا أو à l'hôtel في الفندق. il loge soit chez nous soit à l'hôtel سيسكن إما عندنا أو في فندق. إذن il loge سيقطن أو سيسكن. إذن soit أي إما أو soit إما أو. إذن il loge soit chez nous soit à l'hôtel. إذن قلنا il prend soit le bus soit le train. وقلنا أيضا il vient soit ce soir soit demain matin. وقلنا أيضا il loge soit chez nous soit à l'hôtel. إذن 3 جمل كأمثلة وكلها تظهر أن soit تعني إما أو. إذا الآن سأمر إلى mais aussi. إذا mais aussi لكن أيضا mais aussi لكن أيضا. elle parle non seulement l'espagnol mais aussi l'anglais. إذن elle parle non seulement l'espagnol mais aussi l'anglais. إذن mais aussi لكن أيضا. إذن elle parle إنه يتكلم، ولكن نقول إنه يتكلم non seulement. إذن إنه لا يتكلم فقط. elle parle non seulement إنه لا يتكلم فقط الإسبانيا l'espagnol mais aussi لكن أيضا l'anglais الإنجليزية أو الإنجليزية. يمكن نكتب الإنجليزية هي الصحيحة. إذن elle parle non seulement l'espagnol mais aussi l'anglais. إذن elle parle non seulement إنه لا يتكلم فقط الإسبانيا. إذن l'espagnol mais aussi l'anglais. إذن l'anglais اللغة الإنجليزية. إذن elle parle non seulement l'espagnol mais aussi l'anglais. إنه لا يتكلم فقط الإسبانيا لكن أيضا الإنجليزية. الآن سأمر إلى المثال الثاني. il est non seulement bête
mais aussi paresseux. Il est non seulement bête, mais aussi paresseux. Il est non seulement إنه ليس بيت غبيا فقط seulement فقط بل وكسول لن إذن بل وكسولا. إذن يمكن أيضا أن نقول لكن أيضا كسول، ويمكن أن نقول بل وكسول. إذن وضعت ترجمتين، الترجمة الأولى لكن أيضا، وهنا بل و. إذن يمكن أن نقول il est non seulement bête mais aussi paresseux. إذن إنه ليس غبيا فقط. il est إنه non seulement ليس فقط non seulement ليس فقط bête أي غبي bête غبي paresseux كسول إذن elle est non seulement bête mais aussi paresseux. Elle est non seulement bête mais aussi paresseux. إذن سأمر إلى المثال الثالث. Elle est non seulement jolie mais aussi intelligente. Elle est non seulement jolie mais aussi intelligente. هي ليست جميلة فقط بل وذكية. إذن mais aussi يمكن أن نقول ولكن أيضا ذكية، أو نقول بل وذكية. إذن elle est non seulement elle est هي أو إنها non seulement ليست فقط jolie جميلة intelligente ذكية. إذن هي ليس فقط جميلة، أو هي ليست جميلة فقط بل وذكية. إذن elle est non seulement jolie mais aussi intelligente. هي ليست فقط جميلة، أو هي ليست جميلة فقط بل وذكية. إذن jolie جميلة، وإذا حذفنا إذا كتبنا فقط jolie بدون فهي تعني jolie بدون تعني جميل، و jolie avec جميلة. إذن jolie للمذكر وجولي للمؤنث avec وكذلك intelligent بدون تعني ذكي، وإذا أضفنا تصبح ذكية. إذن intelligent ذكي، وإذا أضفنا تصبح ذكية intelligente. الآن سأمر إلى ني لا ولا ني. إذن je ne sais jouer ni du piano ni de la guitare. Je ne sais jouer ni du piano ni de la guitare. إني لا أعزف البيانو. Je ne sais jouer ni du piano، لا أعرف العزف على البيانو، ni de la guitare ولا الفيتار guitare. Je ne sais jouer ni du piano ni de la guitare. إني لا أعزف البيانو ولا الجيتار، أو لا أعرف العزف على البيانو أو الجيتار، أو لا أعرف اللعب على البيانو أو على الجيتار. إذن jouer هي اللعب. Je ne sais jouer لا أعرف اللعب du piano أي لا أعرف اللعب على البيانو
de la guitare ولا على الجيتار. إذن je ne sais jouer ni du piano ni de la guitare. إني لا أعرف العزف على البيانو ولا الجيتار. إذن ni تعني لا ولا. Je ne sais danser ni la valse ni la samba. إذن je ne sais danser لا أرقص أو لا أعرف أن أرقص الفالس لا فالس ولا السامبا. إذن لا أقول لك دونسي فالس سامبا هذه الأسماء لكي أشجعك على الرقص، ولكن لأعلمك كل الأسماء لكي تعرف التكلم باللغة الفرنسية. أنا لا أشجع على شيء. إن كنت تريد أن ترقص فارقص، وإن كنت لا تريد فلا ترقص. إذن je ne sais danser je ne sais danser لا أعرف أن أرقص. لا أعرف أن أرقص لا الفالس ولا السامبا. الترجمة الحقيقية لا فالس هو نوع من الرقص يسمى فالس، ولا السامبا هو نوع من الرقص وأظن أن أصوله من البرازيل. إذن je ne sais danser ni la valse ni la samba. لا أرقص الفالس ولا السامبا. إذن لا ولا ني لا ولا. أو يمكن أيضا أن تقول je n'aime ni l'opéra ni le ballet. Je n'aime ni l'opéra ni le ballet. لا أحب الأوبرا ولا رقصة الباليه. لا أحب لا الأوبرا ولا رقصة الباليه أيضا صحيحة. إذن je n'aime j'aime أحب je n'aime لا أحب. l'opéra أي الأوبرا le ballet أي الباليه. إذن je n'aime ni l'opéra ni le ballet. إذن ni تعني لا ولا. الآن سأمر إلى plus 3 نقط. plus كلما ويتعني زائد ولكن نقول كلما. إذن plus on veille plus on aime se mettre à l'aise. كلما كبر الإنسان plus on aime كلما أحب أن يرتاح. إذن plus on veille كلما كبرنا كلما أصبحنا في حاجة إلى الراحة. إذن plus on veille plus on aime se mettre à l'aise. plus on veille plus on aime se mettre à l'aise. إذا مشاهدينا الكرام أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم مشاهدينا الكرام أن تشاركوا هذا الفيديو مع الجميع. حاولوا أن تشاركوا هذا الفيديو لكي تعم الفائدة. فقد طلب مني العديد أن أضع الفيديوهات عبر الفيسبوك والتويتر والواتساب. أنتم قوموا بهذا عني. اضغطوا على بارتاجي الآن أو مشاركة وشاركوا هذه الفيديوهات مع أصدقائكم وأحبابكم عبر الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر أو أي منصة تحترم التعليم. أي منصة تحترم التعليم انشروا فيها هذا الفيديو. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرانسيز وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.